السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على خير رسول الله. بنرحب بحضراتكم معنا في حلقة جديدة من حلقات برنامجكم الله يحبه. النهاردة بنتكلم عن صفة عظيمة ذكرها الله عز وجل أن أصحاب هذه الصفة يحبهم الله عز وجل، وكما ذكرنا في بداية البرنامج أجر عظيم للأشخاص اللي ربنا عز وجل يحبهم. فمن هؤلاء الأشخاص؟ تعال نسمع. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. عارف يعني إيه تواب؟ التواب ده هو الشخص اللي بيعتذر عن الذنب. طيب الاعتذار ده عندنا إزاي؟ كما ذكر أهل العلم احنا عندنا الاعتذار ده 3 أنواع. النوع الأول هو نوع لا يعترف بالخطأ، يقول بس هبطله خلاص عشان انتوا عايزين كده. يعني مثلا ما يكون انت مثلا مثلا اعلى بتتكلم مع اهلك في موضوع معين مثلا وانت مش مقتنع بكلامهم، فتقول لهم خلاص انا هعمل لكم انتوا عايزينه، بس على فكره انا مش مقتنع بالكلام ده. فده نوع متكبر، ده ما اعتذرش بجد. يعني بنقول له مثلا الصلاه فريضه وانت مقصر في الصلاه وكل شويه فيقول لك يا عم خلاص انا هروح اصلي عشان نرتاح من وجع الدماغ بتاعه كده. فهو ده للاسف ده مش حاسس فعلا بالذنب اللي هو عمله. النوع الثاني هو بيقول انا اذنبت ولكن دائما يوجد لنفسه مبررات. انت يا اخي ما بتصليش الفجر ليه؟ والله اصل انا ما بصحاش، واصل برجع من الشغل متاخر، واصل بصحى بدري عشان الشغل، واصل كذا واصل كذا. انت ليه ما بتصلش رحمك؟ والله اصل هم بيعملوا وبيقولوا. كل ما تكلموا عن ذنب هو بيقع فيه يوجد نفسه مبررات، على طول بيوجد نفسه مبررات. انت ليه مش بتحافظ على وردك في القران؟ والله اصل الدنيا ملاهي وانا مشغول وانا كذا وانا كذا. كل ذنب يعمله يوجد نفسه مبرر. فالصنفين دول ما هماش من التوابين نهائي. امال مين بقى هو التواب اللي ربنا عز وجل يحبه؟ التواب ده هو الشخص اللي أذنب وتاب عن هذا الذنب واعتذر وأقر بإثمه وخطئه ودموعه لا تجف من عينيه من هذه الذنوب. واحد بيفتكر على طول ذنوبه اللي عملها وعارف قد ايه هو قصر في حق ربنا سبحانه وتعالى. تيجي تكلمه عن الصلاة اللي هو مقصر فيها تلاقيه دموعه نزلت من عينه من غير ما يقصد. هو عارف يقول لك فعلا انا مقصر في حق الله عز وجل. هو انسان لما بيقعد مع نفسه بيتذكر ذنوبه ومعاصيه، انسان بجد عنده صدق من جواه. واحد فعلا صادق انه عايز يتوب، صادق انه عايز يدخل الجنة، صادق انه عايز يرى وجه الله عز وجل. والله ويعني حلفان هذا اسأل عليه امام الله عز وجل. كنت بتكلم مع واحد من حوالي اسبوع، لاحظت ان هو في قهوة كده جنب المسجد وانا رايح وانا جاي وانا رايح وانا جاي، هو قاعد على القهوة ما بيصليش. فوالله ما اعرفش ايه اللي يعني سبحان الله ربنا الهمني، قلت اروح اكلمه. فرحت بقول له يا استاذ فلان الفلاني وبتاع، انت ما بتصلي ليه؟ قلت له قاعد جنب المسجد والصلاه بتقام. قال لي هقول لك على حاجه بس يبقى سر بيني وبينك. قلت له قول. قال لي والله انا نفسي ما اعرفش انا ما بصليش ليه. فبقول له ازاي؟ قال لي والله ربنا يعلم انا كل يوم بفضل ابكي قبل ما انام اقول يا رب ارزقني الحفاظ على الصلاه. شايف القلب اللي محترق على المعصيه؟ هو ده اللي اسمه التواب. الشخص اللي عارف ذنوبه وعارف هو عمل ايه وبيقر بيها فعلا يا رب انا اذنبت. وكان اعظم الناس في هذه الصفات طبعا صحابه النبي صلى الله عليه وسلم. لما تسمع الصحابه هم بيتكلموا، الصحابه عملوا قد اللي احنا عملناه الاف المرات، وترى ذلهم وانكسارهم بين يدي الله عز وجل تعرف قد ايه انت كنت مقصر. والله لسه من يومين كتبت على الصفحه عندي قصه رايتها في احد القنوات، يعني والله قعدت اليوم كله مش قادر اتمالك نفسي من القصه دي. ست بتتصل بشيخ بتساله بتستفتيه في برنامج يعني، فبتقول له والدتها ست عندها 80 سنه، فكل يوم بعد صلاه العشاء بتبتدي تصلي قيام الليل. فبقول يا ست كبيره ومريضه وكده، فبتصلي مثلا ايتين 3 وبعدين بيغلبها النوم وتنام. ست كبيره
فبتقول مثلا تقوم راحه في النوم مثلا 10 دقايق ربع ساعه، وبعدين ايه تفوق فجاه تنتبه، فتقوم وتتوضى وتبدا تصلي تاني، ويغلبها النوم تاني وتنتبه وتقوم تصلي. بتقول والدتها بتفضل على الحال ده من العشاء لصلاه الفجر، تقرا وتنام وتقوم تتوضى وتصلي وتقرا وتنام وتصلي وتقرا وتنام. فبتقول له يا شيخ دلوقتي هي حاسه ان هي لا تقدر الله عز وجل حق قدره، حاسه ان هي بتهين الصلاه ومش مديه الصلاه تقديرها واحترامها، بان هي بتستهون فيها حتى ان هي بتنام. وتقول له والدتي بتبكي كل يوم ومش عارفه تعمل ايه. تخيل ست من العشاء للفجر بتقاوم نفسها عشان تصلي قيام الليل، وست كبيره عندها 80 سنه ومريضه. لما الواحد يجي يبص لنفسه، طب انا هقول ايه؟ فاذا التواب ده بيكون عارف الذنب العظيم اللي عمله. طب احنا عايزين نبقى من النوع ده، نعمل ايه؟ اول حاجه لو عايز تعرف الذنب اللي انت بتعمله وتكون من النوع التواب، دور على اهل الصلاح وصاحبهم. بمعنى اديك مثال، يمكن مثال غريب شويه. في مثلا بطولات كرة القدم مثلا، بيقول لك مثلا الفريق مثلا اللي في المركز اللي قبل الاخير والاخير يقول لك مثلا عنده 10 نقاط 15 نقطة، انما الفريق اللي بينافس على المركز الاول يقول لك ايه؟ يقول لك الفريق الفلاني فقد نقطتين. فاللي بينافس على البطولة ما بيقولش انا معايا كام نقطة، لا ده بيبص انا ضيعت كام نقطة. كذلك اجعل ده شعار ليك في حياتك كلها. عايز تعرف انت مقصر ولا لا؟ احسب صلاتك بالنقص. بمعنى انت عندك مثلا الاسبوع مثلا 7 ايام فيه 35 صلاه. تعالى في نهايه الاسبوع كده، في مثلا بعد صلاه العشاء يوم الجمعه، اسال نفسك انا فوتت كام صلاه فيهم جماعه في المسجد، في كام مره ما صليتش. لو بقيت بتحاسب نفسك كده هتلاقي نفسك بتجاهد نفسك وبتصحح الاخطاء اللي عندك، وبتقول والله ده انا فات مني مرتين بس ما صليتش صلاه الجماعه، ده انا فات مني مره، ده انا فات فيه 3. والعياذ بالله في نوع اخر هيقول ده انا فات مني 20 و25، وفي نوع يقول ده ما صليتش اصلا. فخلي كل حساباتك في العباده انا ضيعت قد ايه. طول ما انت بتعمل كده هتلاقي نفسك يوم عن اخر بتتقدم في العباده. لما تسال نفسك مثلا في خلال الشهر 30 يوم انا كام يوم ما قمتش فيه الليل، تقول ده انا فوتت يوم، فوتت يومين، غير لما تقول ده انا الشهر كله ما صليتش الا يوم. فاذا لو عايز تبقى من النوع ده التوابين، اول امر احسب عبادتك بالعكس. الامر الثاني بص لاهل الصلاح حواليك، حاول تصاحب الناس اللي فيهم صلاح وفيهم خير عشان هم يعينوك على الخير ده. يعني انا والله في رمضان قبل الماضي كنت بصلي التراويح في مسجد، بصلي مأموم عادي، فكان المسجد ما شاء الله بيصلي بجزء، فكان في واحد بيقف يصلي جنبي رجله مبتوره، يعني في رجل من رجلين 2 مقطوعين، فواقف والايد الثانيه ساندة على عكاز خشب بيصلي وهو واقف الصلاه كلها. انا كنت قاعد ابص له، انا ما بعملش حاجه من الراجل ده، انا لما اقارن عبادتي بعبادته انا ولا بعمل اي حاجه. فده كان بيخليني ابقى عايز اجتهد في العباده اكتر، ولو بس حسيت ان انا تعبت يعني بعاتب نفسي ازاي اقول انا تعبت وانا جنبي واحد بيصلي برجل واحده والرجل الثانيه على خشبه وبيصلي وانا لسه هقول تعبت من ايه. فاذا بص لاهل الاجتهاد حواليك عشان تعرف التقصير اللي انت فيه. الامر الثالث حاول تقرا كتير عن الجنه والنار. حاول تقرا يعني ايه والعياذ بالله حد يغمس في النار، كما روى النبي صلى الله عليه وسلم يؤتى بانعم اهل الارض، انعم واحد في الارض كلها، الراجل اللي ما حدش شاف نعيم زيه نهائي، فيغمس غمسه في النار، غمسه واحده، ثم يقول له رب العالمين هل رايت نعيما قط؟ يقول لا وعزتك وجلالك ما رايت نعيما قط. عارف زي ايه؟ زي اما انت تبقى مثلا ولله المثل الاعلى عايش في اسره منعمه وكريمه وكده، وتيجي مثلا تحصل لك مشكله مثلا وتتحبس مثلا يومين على ذمه تحقيق، تطلع بعد اليومين دول مثلا لو انت اتهنت في الاسم واتضربت وكذا، تلاقي نفسيتك متدمره تقول انا عمري في حياتي ما شفت خير عشان اليومين دول بس، مع انك بقالك 20 سنه كويس. فكذلك يوم القيامه من الهول العظيم للنار، الراجل انعم اهل الارض يقول الى الله عز وجل ما رايت نعيما قط، والله ما شفت اي نعيم، انا اللي شفته بس في الغمسه دي نساني كل النعيم اللي شفته في حياتي. فاذا تتفكر في حال الجنه وحال النار
ده يكون من أدعى الأسباب اللي تخليك وإيانا إن شاء الله عز وجل من التوابين. ربنا يجعلنا وإياكم إن شاء الله عز وجل من التوابين، ويرزقنا محبة الله عز وجل والإخلاص في عبادته. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.